الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة على أهلها، وبعد، فقد قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت. وقال الله تعالى: عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. وقال سبحانه وتعالى: إذا زلزلت الأرض زلزالها. رئيس الحفلة المبشر والحاضرون الكرام، إن موضوع خطبتنا اليوم في هذه الحفلة أمارات الساعة وظهور المهدي. إخواني في الله، هلموا بنا في جولة لنلقي نظرة عابرة على بعض أمارات الساعة في العصر القادم وما هي كائنة إلى قيام الساعة. أما أول أشراط الساعة فالنار تحشر الناس من المشرق إلى المغرب، وأن تلد الأمم ربتها، وأن الحفاة عراة عالة دياشا يتطاولون في البنيان، وأن يتباهى الناس بالمساجد، وأن يتدافى أهل المسجد لا يجدون إماما يصلي بهم. ومن أول هلاك هذه الأمة الجراد، فإذا هلك الجراد تتابعت الأمم كنظام السلك. قال الصادق المصدوق رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا قضيت الأمانة فانتظر الساعة. قيل: كيف إذا يا رسول الله؟ قال: إذا وصل الأمر إلى غير أهله فانتظر الساعة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده لا تذهب الدنيا حتى يمر الرجل على القبر فيتمرض عليه ويقول: يا ليتني كنت مكان صاحب هذا القبر وليس به الدين إلا البلاء. وإذا كان المغنم طولا والأمانة مغنما والزكاة مغرما، وأطاع الرجل زوجته وأبقى أمه وبر صديقه وجفا أباه، وارتفعت الأصوات في المساجد وكان زعيم القوم أرضى لهم، وأكرم الرجل مخافة شره، وشربت الخمور ولبس الحرير واتخذت الطيرات والمعازف، ولعن آخر هذه الأمة أولها، فليرتقبوا عند ذلك ريحا حمراء أو خصفا ومسخا. أيها الحاضرون الكرام، ومن أشراط الساعة أن يقل العلم ويظهر الجهل، يتقارب الزمان فتكون السنة كالشهر والشهر كالجمعة، وتكون الجمعة كاليوم، ويكون اليوم كالساعة، وتكون الساعة كالظلمة في النار. وتزال الفتن ويلقى الشح ويكثر الهم ويظهر الزنا وتكثر النساء ويقل الرجال حتى يكون ل50 امرأة القيم الواحد. يا أيها الأحباء، لا تقوم الساعة حتى تكون 10 آيات بينات: الدخان، الدجال، والدابة، ونزول عيسى ابن مريم، وفتح يأجوج ومأجوج، وسياسة خصوم، خصم بالمشرق وخصم بالمغرب وخصم بجزيرة العرب. وآخر ذلك نار تخرج من اليمن تطول الناس إلى محشرهم، وطلوع الشمس من مشرقها وطلوع الشمس من مغربها. إن الساعة لا تقومن حتى تطلع من مغربها، فإذا طلعت ترى الناس آمنوا أجمعون، فذلك حين لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. وأخيرا نختتم بكلامي برواية جيدة، وهي ما روي عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ولا تذهب الدنيا حتى يمر الرجل يملك العرب رجل من أهل بيتي يواتي اسمه اسمي واسم أبيه اسم أبيه، يملأ الأرض قسطا وعدلا كما ملئت ظلما وجورا، يرضى عنه ساكن السماء وساكن الأرض، ولا تدع
تحبطه مضرارا، ولا تذر الأرض من نباتها شيئا إلا أخرجته حتى يتمنى الأحياء الأموات، وهو محمد المهدي من عترة رسول الله صلى الله عليه وسلم، من ولد حسن بن فاطمة، أخواله كلب، أجل الجبهة، أقنى الأنف، يأتي للرجل في ثوبه ما استطاع أن يحمله، يبايعونه بين الركن والمقام، يملك 7 سنين، ثم يتوفى يصلي عليه المسلمون. وقد أوصانا الصادق المصدوق رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا رأيتم الرايات السود قد جاءت من قبل خراسان فأتوها فإن فيها خليفة الله المهدي. أيها الإخوان، أرجو منكم أن تدعوا الله لنا ولكم أن يغفر الله العمل بهذه الأحاديث الشريفة. وبهذا أختتم كلامي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.